Message راه قالوا لكم عزيز، كاين ما يدار، ينوض بنادم يحاول ينوض. شوف، بدي تجي لهنا مرحبا بك، اجي خذها فكره، ماشي انك تجي obligé زعما تقدا ولا شي حاجه، اجي خذها فكره، كاين ما يدار، نوض تحرك. خويا اسمعي. اسمعي. اسمع، الوالد ما عادش خرجت تقريبا من اكادير. مع 4 الصباح. على ود من زيين. من عندك. هذا راه تكليف ماشي تشريف. الخوت راه كلشي الواقع قدامكم، غير اللي ما باغاش يخدم. الاثمنه كيف جاتك ابويا؟ انا عندي ما نقول. ابن بان راه نفس l'âge ديالي، ولكن انت فوق راسي وعيني، انت تاج فوق روسنا، هضرتك اهم منا كاملين. علاش نركز عليك انت واخا ما كتبانش؟ هضرتك مهمة عندي انايا. الله يعطيك الخير. خرجتوا من اكادير، باش خرجتوا تقريبا؟ 4 الصباح. زين دي، مرحبا بكم. الله يعطيك الخير. والله الا مرحبا بكم. قلت لك اودي لين ملي جيت عندك واستقبلتيني بهذا الاستقبال نسيت كلشي وداكشي. انت مشكل. عطيني ابويا نصيحة للشباب، واش كاينه الخدمة؟ و راه داكشي اللي كتقول راه هو اللي كاين. غير اللي ما بغيش. غير اللي ما بغى يخدم. اللي نفسه باردة راه نفسه باردة، راه هذا هو الواقع، اللي نفسه باردة راه ما عنده. ما عندي ما نقول. الواقع راه كاين ما يدار. كاين. راه التراب تراب، الا ديتي السوق تبيعو. الله يعطيك الخير. خاص غير تكون نفس الله يعطيك الخير. وكيبغي المعقول. انا هادشي اللي كتقول راه كتقولو من صميم القلب ديالي. الله يحفظك ابويا. هادشي اللي راه قلت لك انا راه شفت الاخرين وشتك انت دابا راه ماشي. الله يحفظك. سير الله كمل هكاك، سير ربي راه ما يخيبك. امين يا رب. سير الله يجيب امين. لك التيسير. خويا انت دابا للشباب، الاب ديالك حيت عجبني راجل زين، راجل كبير، اهم فينك انت الشاب. انت اشنو بان لك مني جيتي؟ اشنو بان، شنو اللي خلاك تجتهد باش تجي تخدم؟ لانه محاولة نتوكلوا على الله اول حاجه، حلال التجاره، التجارة والصحة. واش بان لك، واش كاين الربح ولا ما كاينش الربح؟ واللي ما بغاش. شوف، شي افكار وريتهم لك، واش كنتي متوقع تعرف؟ ما كون انا نقول لك من الاخر، كون كان شي واحد اخر ما غاديش يعطيك دوك الافكار. اول حاجة بالخصوص في التجاره. المهم. ما داكشي اللي عطيتيني انت ما يعطيهم لي شي واحد من الاخر. انا الاساس عندي هي تنجح. حيت انت جيت عندك بصفة انني ناخذ الروايح ونمشي، ولكن لا، انا فاش جيت عندك خديت عندك الروايح وخديت عندك معلومات اللي فتيني في شحال من حاجة في ال domaine هذا اللي ما كانش على بالي. مرحبا، والله الا مرحبا. فهمتي؟ مرحبا. اذا ديك الطريق كاملها وداكشي ما بقيناش. مرحبا. عادي جدا. عرفتي الفرحة ديالنا حنا ماشي الفرحة فين من ديتو هاد التقديه وديت، الفرحة ديالنا هي مني تعيط ليا مرة اخرى وتقول لي يا عزيز راني غادي مزيان. الله يعطيك الخير. راه هذاك هو الاساس عندنا حنا. من دابا راه هنا هذاك.